السلام عليكم ومرحبا بكم في شوات حكيمة. اليوم ان شاء الله مع وصفه جديدة وفيديو جديد، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. غادي نشارك معكم فطائر المقلاة، كيجيو رائعين اقتصاديين، والاهم انهم دغيا دغيا كيتحضروا وكيجيو خفاف ولذاذ كذلك. اللي كيشوف قناتي لاول مرة انضم لها بالضغط على زر احمر s'abonner، وكذلك فعل الجرس باش يتوصلوا كل جديد. وكما العادة حبيباتي، الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تبارطاجيوه مع الحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. نخليكم مع الفيديو، فرجه ممتعة. بسم الله على بركة الله. في واحد ال bol كنديروا كاس ديال الفينو ولا دقيق القمح الصلب، كذلك كاس من الدقيق الابيض اللي كيكون من نوعية جيدة، دائما كنعبروا بنفس الكاس، معلقه صغيرة من السكر الخشن او السكر سنيده، معلقه كبيرة من الخميره الفورية او خميره الخبز، ومعلقة صغيرة ديال الملح. كنخلطوا المكونات بشكل جيد هكا غير بالطراب اليدوي حتى كينسجموا لينا المكونات بشكل جيد. وبنفس الكاس هكا باش عبرنا النواشف غادي نعبروا به حتى الحليب وكذلك الماء. كنديروا كاس ديال الحليب اللي كيكون دافي وكذلك كاس ديال الماء اللي كيكون دافي. في الاول هكا كنخلطوا غير بالخلاط اليدوي، ومن بعد كنخلطوا هكا بال bras mixeur. ممكن تخلطوا هكا الكل في الكاس ديال الخلاط. كنخلطو مزيان حتى كينسجموا لينا المكونات بشكل جيد. ومن بعد كنضيفوا واحد ال baking powder من فئة 8 غرامات، كنخلطو مزيان نسجم لينا هكا الخماره مزيان مع الخليط. مباشرة كنزولو هكا ال bras mixeur وكنغطيو الخليط ديالنا يرتاح حتى كيخمر وكي يتضاعف الحجم ديالو كما كتلاحظوا معايا، تقريبا واحد 15 دقيقة لا اكثر. كيكون هذا هو الشكل ديال الخليط ديالنا ولا العجين ديالنا كما كتلاحظوا معايا. مباشرة كندوزو باش كنطيبوه على نار اللي كتكون هكا متوسطه. كنديرو مقيله كندهنوها بالقليل من زيت نباتي، كنفرغو هكا واحد المغرفه من الخليط ديالنا، كنخليوه حتى كتحمر من واحد الجهة. كما كتلاحظوا معايا هنايا راه بديت كنطيب، كنرشو بالقليل من زيت نباتي صافي، وكنقلبو هكا الفطيره ديالنا باش كتحمر من جوج جهات. فطائر اللي كيجيو خفاف وهشاش، والاهم انهم دغيا دغيا كيتحضروا كما كتلاحظوا معايا. كيكونوا بهذا الشكل هذا، كيجيو هكا محمرين من جوج جهات. غادي نخليهم هكا في واحد الطبيسيله على جنب، وكنستمروا بنفس الطريقة حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا. كل مرة هكا كندهنوا فيها المقله ديالنا بشوية ديال الزيت نباتي، قطرات فقط. فاش كتشد لينا هكا الفطيره ديالنا راسها وكنعرفوها تحمرات من الاسفل، كنقلبوها تحمر من جوج جهات. كنستمروا بنفس الطريقة حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا. وبهكا كنوصلوا لنهاية الفيديو. كيكونوا هادو هما الفطائر اللي شاركت معكم، كيجيو رائعين اقتصاديين، والاهم انهم كيتحضروا في وقت وجيز. اللي كيشوف قناتي لاول مرة انضم لها بالضغط على زر احمر s'abonner، وكذلك فعل الجرس. في امان الله.